Mais toujours باينة تخلي هذيك la somme صغيرة هذيك تاع باش كي تدخل من congé au moins يكون عندك fonds باش راح تبدا به، تسحق الدنيا هذيك به، تسحق capable الدار، تسحق capable داركم يسحقوا، سما لازم c'est obligatoire تعطي لهم. C'est obligatoire تخلي هذيك دائما هذيك la somme هذيك juste à côté. هذيك congé تاع ال congé باينة تخليهم وحدهم، باينة بلي تخطط حتى ال congé ديالك، ماكش راح تروح directement congé تصدم له direct بلا والو. Bien sûr بلي تخمم ال congé ديالك وراح تخلي toujours à côté. Bien sûr خويا العزيز، وكان تصرف كل تولي à zéro، راك فاهمني؟ وعندنا الشعب ما يرحمش، يضحك عليك خويا العزيز، راك فاهمني؟ خلي 12 مليون حبيبي، خلي 12 مليون قص واحد يتحرك. انا pour moi 12 اللي خليتها قليله، tu vois، بصح ماذا بيا زيادة، راك فاهمني؟ دوك نعاودو ربنا يخدم ما شاء الله، وان شاء الله فيها خير، وان شاء الله 12 مليون هذوك تولي 40 تولي 50 وهي رايحة العز الغالي. لحقتنا دوك la rentrée scolaire، حنا نعرفوا شوية، عندنا la spécialité تاع كيفاش نجوزوا العطلة، كيفاش نخلوا شوية فلوس للدراري تاع الدخلة تاع المسيد. C'est normal يكذب عليك les Algériens كي هكذا. انا نهضر لك ليا انا انا يعني هذا رايي خاص، انا دائما عندي ديك 4 5 ملايين نخليها للدخله تاع المسيد، فيها طبليات، فيها دوزان، فيها كراريس، فيها محفظات، فيها بزاف صوالح. Donc باش ما ننضرش، نعرف الانسان لازم يعرف كيفاش يصرف، ماشي معناتها عندك مليون تاكل مليون، لا لا، عندك مليون مورا الحق الصيف نحيه لو كان 500,000 حطها à part، 500 هذيك شوية يقول لك شوية العقوبة وشوية لبسه الراس هكذا. حنا هذاك المصروف اللي باش ما نضيعوش نديروه فيها تحت راسنا. غدوه يقول لك حدايد شدايد، غدوه كيما دوكا دخلت تاع المسيد ما نحيرش، راك تعرف ماشي شرط عليا الكبده والشاورما وكذا، غير حوايج فلفل حلو طوماط وصل كاسكروطات ولا غير جوزنا صيف ما شاء الله، ودخلت تاع الدراري كيف كيف ما نحرش. ايه obligé تخصص مبلغ مالي على جال الاخر vacances تاعك، كيما نقولوا حنايا مثال قادر نقول انا نخصص 15 مليون نفوت بها vacances في n'importe ولاية، خصص 15 مليون نكمل هذيك période تاع كيما نقولوا حنا شهر 15 يوم 20 يوم، نعاود نرجع لل travail تاعي عادي. المصروف تاعي يعني الحق تاع ربي نخلي ربي 100 150 الف، الحق transport تاعي، الحق ما نروح نولي تما نقدر نسلك راسي، هاك فاهم، نقدر نسلك راسي وين نروح نقدر نسلك راسي، قولها normal عادي. ماشي تكفيني، شغل درتها كيما نقولوا ريسكيت عليها، كنت قادر نخلي 40 مليون 100 مليون، ديت une somme باش ياخذ reposer. دخلت تاع الدراري تاع المسيد خليت 5 ملايين 5 مليون à part، 5 ملايين à part فيها حتى عندي بلاد خويا عندي بلاد اختي معايش نصرف عليهم عادي normal، ماهيش زعما ماهيش زعما انت ماهوش مبلغ كبير، ماهيش حاجة زعما اللي تقدر مر دخلت على المسيد تقدر شهر 15 يوم وتشري واش خصهم، هذه يدخلوا معاهم مش عين يبنوا صاروخ ويطيروا به. السومه قلت لك exemple مثال 10 15 مليون. الخدمة حاجة تاع زوج ملايين قسمه engagé تخدم شوية كيما نقولوا هنا سومان ولا من بعد تولي صاي عاود يدخل المدخول، فهمني. صيف باينة بلي كاع نخرجوا congé نروحوا نجوزوا les vacances في بالك la majorité تاع les Algériens يروحوا لتونس وكذا، وكاينين بزاف اللي كيولوا الجزائر ما يخلوش une somme d'argent يمشوا بها هكايا يكملوا كلش في les vacances تاعهم. انا je suis contre، انايا كي نروح نجوز vacances نخلي une somme صغيرة باش كي نولي les vacances تاوعي نقدر نمشي بهم شوية en attendant نولي نخدم ونخلص. تقدر تقول لي شحال تخلي؟ على حسب ال budget اللي كاين، mais لازم تخلي minimum 2 ملايين هكذاك هكاك à part باش كي تدخل ان شاء الله تكون à l'aise. والله غير شوف نكذب عليك يعني ما لحقوش 20 مليون، mais نكتيفي على روحي ما نكذبش على خويا، نكتيفي منا شوية زير منا مد منا. انا ما نخليش une somme d'argent، كي يخلص ال congé يخلص كلش، راني نعاود نخدم نعاود نزيد نخلص وهي رايحة، نخلص وناكل نخلص وناكل نخلص وناكل حتى انا. congé ال minimum هذيك زعما شغل باش تجوز زعما congé شوي ماشي بزاف، ماكش راح تجوز زعما نقولوا من بعد شهرين ولا زعما minimum هذيك تاع 10 jours هذيك تخلي هذيك 8 ملايين و juste à côté تخلي باينة بلا هذيك 5 ملايين هذيك à côté دائما تخليهم à côté، هذوك ما تمسهمش هذوك. Capable تسحق اي عفسه، تسحق عفسه انت يسحقوا داركم عفسه يا با. كيفاش تخصص بين ال congé والخدمه؟ ايام راحوا في ال congé، راح كي تدخل congé ça dépend، تدخل ça dépend وقتاش la paie تاعك وقتاش، فهمت؟ بالك طيح مع juste كي دي congé شهر، تسمى كي تدخل عندك une paie واحده اخرى.